الفيلا الثامنة، ندقو على بركة الله. بسم الله. السلام عليكم. لاباس عليك لالا؟ كلشي مزيان؟ كاين راجلك؟ صافي سمح لي، محتاجينو في واحد الموضوع صافي، بغينا نسولوه صافي. سمح لينا غديرو نجمو. بارك الله فيك. جينا في واحد الوقت اللي الناس خدامه، صحاب المشاريع، صحاب الشركات، صاحبي الخدمة غا حمزة. قال لك هذاك انا واش باش تنصحو نصح التجارة ولا الخدمة. قال لك الخدمة الخدمة ثم الخدمة. السي مولايف قال لك الخدمة الخدمة الخدمة، الا ما خدمتيش مشيتي فيها. صافي 8 الفيلاس قعد ونو فيش. التاسعة والخوت. بسم الله على بركة الله. قريب كاين راجلك لا لا؟ قلت لك واش كاين الزوج ديالك؟ محتاجه في واحد الموضوع معرفة. كاينش السيد من المتابعين ديالي الخوت، ملي دقيت على ديك الفيلا ديك المراة خافت شوية، ملي سولتو قال لي يا راجل كنحباش، صحاب ليهم شي ضابط ولا كنقولوا حنا بالريفيه ذا بعوش. عرفتش اخويا كنبان ضابط ما عرفتش، ماشي لخاطري انايا، حنا النية ديالنا حسنه وبنادم مريض. هادشي اللي كاين الخوت، تبارك الله عليكم. كاين واحد ثلاثة من صحاب الفلوس الخوت غنسولوهم دابا. السلام عليكم اخوان، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الصحة لاباس؟ تبارك الله عليكم. هجمت عليكم، سمحوا لينا، بغينا غير نسولوكم وتعطيونا شي نصيحة حنا كشباب باش ان شاء الله تعالى ننجحوا بحالكم في الحياة، الا جات على خاطر. قلت لك شي نصيحة في الحياة باش ننجحوا ان شاء الله بحالكم، باش كتنصحونا؟ اتقي الله حق تقاته. ولكن انا مشغولين شي شوية. خذوا راحتكم، خذوا راحتكم، بارك الله فيك. واحد الفيلا اخرى الخوت. ما كاين حد. هذا حتى حمزة. واحد الفيلا اخرى الخوت ندق عليهم ونطلب منهم نصيحة من اجل النجاح ونكونوا بحالهم ان شاء الله باش تستافدوا كاملين. شكون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. لالا كاين راجلك؟ لا سيدي ما كاينش. ما كاينش. اسمحي لينا انا dérangement. من انا نيني وثنا الجن الا شفتهم دخلوا غير الخوت كتقول لي ما كاين حتى شي واحد. خويا حمزة انت بان الدبعاش صافي سدات مالك. كنبانو ضباط الخوت، ما عرفتش شفتهم الا دخلوا دقيت عليها قالت لي راه ما كاين حتى شي واحد، ومرا كبيرة وكتكتبي غير لا حشومه كاع صح.